كما كتشوفوا هاد الايقونه، اللهم بارك. شكرا لكم. داود. السلام عليكم اخواني المغاربه، مرحبا بكم في ملعب مولاي عبد الله. اللهم بارك، ايقونة تاريخية للمغرب. المغرب يكتب تاريخ جديد. اللهم بارك. انظروا لهذه المعلمة، اللهم بارك. بكل صراحة تنظيم جميل، داكشي في المستوى العالي، اللهم بارك. كما كتشوفوا تبارك الله كاين الامن تواجد بكثافة، ونتمناو البلاد ديالنا المزيد والتألق ان شاء الله. كما كتشوفوا داكشي رائع. داكشي جميل بكل صراحة. اخوان عرفتي شحال ضرب ديال الطريق، كنقلب على الباب 15، مشيت للباب 12 ما لقيتوش. دابا انا عاد رجعت للباب 15، ها هو. عرفتي تبارك الله التنظيم ما شاء الله. واللي بغى يتفرج في la vidéo راه غنحط لكم على اليوتيوب، اللي بغى يدخل عندي مرحبا. الملعب الاولمبي كيبان من هنا، هذا الملعب ديال مولاي عبد الله. اللهم بارك، ايقونة رائعة ما شاء الله، تصميم رائع. كما كتشوفوا من بعد ما دخلنا من الباب 15، هو هذا المدخل 15. دابا حنا نتوجهوا ان شاء الله داخل الملعب الداخل. كما كتشوفوا اللهم بارك وزد في ذلك، تحفة رائعة، اللهم بارك. ونتمنوا من المزيد والتألق إن شاء الله لهذا البلد الحبيب. كما كتشوفوا خوت راه كل مكان وعنده البوابة ديالو. كما كتشوفوا هنا اللي بغى ياخذ شي حاجة، الماء بغى ياخذ شي حاجة، كلشي موجود هنا. اللهم بارك. واو، أيقونة. عالمي عالمي. اللهم بارك. مرحبا. سير دراري، واقيلا كنحلم انا، راه ماشي في المغرب، هذا راه ماشي المغرب اخي. اوه شوف شوف شوف، عالمي عالمي. اللهم بارك. هربنا عليكم، هربنا عليكم، هربنا عليكم. عاشت المملكة المغربية. سير الله خليه سير. تشاو العالمية. طور. تحفة عالمية. سلموا على عمي تبون. أولو الجزائر، مرحبا بكم. 14 عام وانتم كتبنيو الملعب وما بنيتوش بحال هذا. المملكة المغربية بناتوها في 14 عام و4 شهور. يا والله لا بديتو بحال هذا بالله، وداير الملعب عندكم مغطينوها بالقزار ديال البلاستيك. مرحبا بكم في كاس افريقيا.